ألوان السعودية 6 سنوات من الإبداع والتميز في تطوير وعرض كل ما هو جديد في عالم التصوير وإنتاج الأفلام السياحية. خلال السنوات الماضية ضم أكثر من 41 ألف صورة تم عرضها من خلال 90 معرض محلي ودولي، كما ضم 22 ألف مصور، وقام بعرض 400 فيلم، وعقد 167 ورشة عمل وجلسة نقاش وتجارب عالمية، وهيأ الأجواء ليشارك فيه أكثر من 9000 متسابق، واستضاف ألوان السعودية 200 ألف زائر من المصورين وصناع الأفلام والمهتمين لاكتساب الخبرات وصقل مواهبهم من 250 متحدث وخبير، وانعكس ذلك على جميع منصات التواصل الاجتماعي ليصبح متابعوه أكثر من 1,100,000 متابع. كما قدم ألوان السعودية 60 رحلة للمصورين والمبدعين لتلتقط إبداعاتهم المعالم السياحية والتراثية والثقافية في المملكة. ألوان السعودية.